الله هداني إلى حب الآمين إلهنا قد أوزالني المولى البرايا إلهنا فؤادي مرهون بحب محمد فلادي محبا صار للقلب راهنا الله جبلت بحب الهاشم وزدني لما هست يا غير الله نبي محاسنا فسقطني ذاك الجمال وربما عدل لساني به للمرء وزنا هو الله فحبي بذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قريا سر بما جانا فتنزل أمرا كلا حين لمن بقى لحبك جل المستكن الوزائنا هو الله لتكفي وترجو المراكب بناره فيمسك من قيز بالكف مانينا وكالمدسي ثمنا يا وبعيد بزلف له أربا فيهدى بما جنى فرد مقر بالقصور وبالونا ولكنه عن حبي أماد موانا ولما تقصدي فيه مؤلس قوم إلى أورد البر الرحيم لائنا ودعا مهرب القلق عليهم مدى الدار مني والبائد قمدنا وما فيك مما فيك يبدو مفزال ودعاني ذي للثامر مزافذا هو الله له الراس مني والمهيا وقلقلي وبني وري والفؤاد ومعونا وسالي بدي أوقائي لي ثم جانبي فقل لي لغير القلق بل المدعينا والأهلون والأولاد والسام ثم ما هوى المليم القلوى ما قال داجينا تصدرت عن داربي دا محمد ومن قال للمقدار من فقى منا